ولكم تعالوا ليا، شفتوا الفضيحة النايره؟ ما صاير، كفيلكم العباس ابو فاضل. محافظ البصرة من ساعة طلع هذا المعقل يقول انا كنت وسيط بين كاظم الساهر ومحافظ البصرة اسعد العيداني، وكاظم الساهر طلب 500 الف دولار واسعد العيداني وافق على مود اغنية وحده. 500 الف دولار. اسعد العيداني ما خفت من الله؟ بالعباس مودع علي اغني لك اغاني لا كاظم ولا ابوه ولا ساهر يغني مثلها، اغني لك والطم على راسي وادق على راسي وافك راسي واطلع مخي واحطه بالملعب. 500 الف دولار والورقة ب 160 الف. ايش كثر عندك فلوس؟ يا الله بتخرك. اسعد العيداني، انت شايف اغاني حميد العراي؟ بالقران تظل تبكي، لا تحتار من تبكي من تضحك، هيك اسودنك والله. 500 الف دولار على مود اغنية. ايش كثر عندك فلوس خايب؟ الله اكبر. 500 الف دولار ورفضت يا كاظم الساهر. من عمت عينك تعمى يا منتوف. 500 ولك ايش كثر ما يموت، ايش كثر يعيش بيهن؟ بالعباس اجيب حتى فروخ خليها تغني وكلها تدق وتجبك. 500 الف دولار، 500 الف، لا 10، ما احسب، ما اقدر احسب. 500 الف دولار ايش كثر يطلع بالعراقي؟ يا الله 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 الله، يطلع فوق المليار عراقي. يا حبيب الله يتهرك.